حبيبي وسام، ان شاء الله يوم اللي لك وتطلع معدل 99 وتعين اهلك. يلا حبيبي، في امان الله. الله وياك اخوي، الله وياك. فرحتني ابويا، الله يفرحك ان شاء الله، تعبي ما ضاع بيك. حمودي، اول راتب اريد لي بايسكل، هو ادعيت لك. موسى حبيبي، كأنك على بايسكل اجيب لك انت وحسون، وفلوس نص الراتب ادفع بيني الايجار ابوي. اي ابويا، اول راتب راح ندفع لي الايجار ان شاء الله. جبت كم خبر مو حلو من محمد شياع السوداني. وين هذا الخبر من محمد شيع السوداني؟ لا تستطيع الدولة أن تلبي احتياجات فرص العمل لأبنائنا من الخريجين والباحثين عن العمل، حيث لا يمكن للدولة أن توظف. ابوي، هاي الشهادة وين اوديها؟ اعصرها واشرب ميها.